السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. مرحبا بكم في القناة. وصفة اليوم هي دونت بدون فرن، سهلة التحضير، اقتصادية وبنينة بزاف، ما تديش من وقتكم بزاف. ما تنساوش ديروا abonner و j'aime وتشاركوا الفيديو مع حباباتكم. والان نبداو في الوصفة على بركة الله. درت الكاطو بعد ما كنت رحيته كيما راكم تشوفوا، ونزيد نحط زوج مغارف كاكاو. حطيت الاولى، نزيد نحط الثانية، يكون بني ذو نوعية جيدة باه يجي بنين. ومن بعد نخلط مليح. درك نبلو بالشيكولا بعد ما كنت ذوبتها في حمام مائي وحطيت لها شوية زيت وكاوكاو يكون مرحي. نخلط. ودركا نخلط باليد كما هكا حتى تولي عجينه طرية تتلم في اليد. بعد زدت النوتيلا، زدت حطيت شوية زبدة كنت ذوبتها. هنا راهو جد، شوفوا زيماه. دركا جبت المول هذا، ندير كيما هكا، نمشي بالشكل هذا. نطلع في الجوانب. نزيد ندير معكم الثانية، نمشيها كيما هك. كيما هك، كيما هكا. دركا بعد ما كملتهم نحط لهم النوتيلا. كما قلت لكم حطيت النوتيلا بالشكل هذا، بعد غطيته بالشكل هذا، ودرك نحطه في la glace حتى يحكم روحه. دركا نكلاصيها بالشيكولا كما هكا، نحاول نغطيها مليح. من بعد نحطها هنا. ندير معكم الثانية، نغطيها مليح بالشيكولا، ما نخلي حتى فراغ. الشيكولا كنت ذوبتها في حمام مائي وحطيت لها شوية زيت. بعد ما كلاصيته بالشيكولا خليت الشيكولا تنشف، وهذا هو الشكل النهائي. وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى تكون هذه الوصفة عجبتكم واستفدتوا منها. اذا كان عجبتكم واستفدتوا منها ما تنساوش ديروا abonner و j'aime وتشاركوا الفيديو مع حباباتكم، ودمتم في رعاية الله، ابقوا على خير.